Bonjour. Aujourd'hui, on va apprendre unité 3, leçon 5. النهاردة هناخد unité 3, leçon 5. D'accord? اللسون بتاعنا اسمه quel âge as-tu؟ quel âge as-tu يعني عندك كم سنة؟ ça y est. ولما باجي اجاوب عليها بقول جي أي رقم on. J'ai 8 ans. J'ai 8 ans. D'accord? Alors, maintenant, écoutez les nombres. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vous avez compris les nombres? Maintenant, هناخد verbe avoir. Verbe avoir. معناه يملك. Ça y est. Répétez avec moi. J'ai, tu as, il a, elle a. Nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. D'accord? Maintenant, اسمعوا verbe avoir تاني chanson. J'ai, tu as, il a, elle a. Nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. J'ai, tu as, il a, elle a. Nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. J'ai, tu as, il a, elle a. Nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. Vous avez compris verbe avoir? D'accord. Maintenant بقى هناخد question اسمه quel âge as-tu؟ quel âge as-tu يعني عندك كام سنة؟ اللي هو التيتر بتاع الليسون. داكور كده؟ يبقى لا تيتر دو لا ليسون اسمه quel âge as-tu؟ ودي اصلا معناها عرفناه. تمام. وبنجاوب عنه نقول ايه؟ j'ai 11 ans. j'ai وبقول النومبر بتاعي وبقول الان. ممكن اقوله بالشيفر او بالنومبر. d'accord? vous avez compris? encore une fois. فاكرين لما كنا بنعمل présente-toi بنقدم نفسنا كنا بنقول اول حاجة je m'appelle علي. j'ai 8 ans. j'ai 8 ans. صح كده؟ d'accord. يبقى j'ai 8 ans دي يعني انا بتكلم عن عمري. فلما اجي اقول لك quel âge as-tu هتقولي j'ai 11 ans, j'ai 12 ans, j'ai 9 ans. d'accord. طيب ننزل كده النميرو 2. quel âge a-t-il؟ ايه ده؟
بصوا يا شباب، انا عندي كلاجا تيل. المفروض انا بسأل عن واحد هو عنده كام سنة. صحيح، هو الحد ده مش موجود. تمام. بس احنا طبعا عارفين لما بنيجي نعمل كيستيون، لما بنيجي نعمل سؤال بنعمل سيزون، مقص للفيرب والسوجي. يعني الطبيعي ان انا بلاقي الفيرب بعدين السوجي، صح؟ صحيح. انا في الكيستيو بعمل ايه؟ بجيب الفيرب الاول وبعدين السوجي. طبيعي ان السوجي بعدين الفيرب، انا بجيب الاول الفيرب وبعدين السوجي. داكوغ. طيب، فاكرين لما قلت لكم ان احنا بنحط ابوستروف بين اي دو فويال؟ يعني ما ينفعش اقول إيل، ده في الطبيعي، ده في الكلمات العادية. لكن في الكيستيون لازم احط تي والدو تخي دونيون، بحط حرف التي والشرطتين دول، تخي دونيون. داكوغ. يبقى كلاج عتيل، ما ينفعش اقول كلاج ابوستروف إيل، ما تمشيش. تمام. بقت كلاج تيل. يبقى اي كيستيون عندي، اي سؤال، اجي اعمل له سيزون مقص، يبقى فيرب بعدين سوجي، فعل بعدين فاعل، بحط بينها التخي دونيون. طب لو لقيت فويل، بحط حرف التي والدو تخي دونيون وشرطتين. صحيح. طب لما اجي اجاوب هعدل المقص اللي هو بقى إلى عتيل، بقت إلى. طب ليه ما أخدناش التي؟ لأن احنا كنا حاطينها عشان بس نمنع دو فويل يجوا ورا بعض. داكوغ. لما بقى اجي اجاوب هقول إلى 12 ans. إلى هو عنده إلى 12 ans، 12 سنة. Vous avez compris? Maintenant, écoutez la chanson. Quel âge as-tu? J'ai 3 ans. Quel âge as-tu? J'ai 4 ans. Quel âge as-tu? J'ai 5 ans. Quel âge as-tu? J'ai 6 ans. Quel âge as-tu? J'ai 7 ans. Quel âge as-tu? J'ai 8 ans. Quel âge as-tu? J'ai 9 ans. Quel âge as-tu? J'ai 10 ans. Maintenant, on va compléter cette leçon. احنا كده فهمنا لحد دلوقتي يا شباب. Vous avez compris. Maintenant هناخد بقى les adjectifs démonstratifs. Les adjectifs démonstratifs اللي هي صفات الإشارة. Les adjectifs démonstratifs. D'accord? هما 4. Ce, cette, c'est. Ce, cette, c'est. Ce, c'est. Ce, c'est. أول واحدة اللي هي سو، دي بتاخد الماسكولا سنجولير، مفرد مذكر. باغ اكزامبل سو ليفغ، سو ليفغ، بس بتبدأ بكونسون. لازم المو دي تبدأ بكونسون يا شباب. صحيح. يبقى سو ليفغ. تمام كده. اللي بعدها سيت بتي واحدة، سيت ماسكولا سنجولير برضو، مفرد مذكر. ايه ده؟ الاتنين. الاولى لو بتبدأ بكونسون، التانية لو بتبدأ بفويال. داكوغ. باغ اكزومبل سات اوتيل، سات ايروبور. تمام. لازم لو ركزنا في الاوتيل والايروبور هنلاقيهم هما الاتنين، يعني اول لتر في اللي هو الايروبور فويال، الاش احنا قلنا الاش موي بنعملها زي الفويال. صايي. نيميرو 3 اللي هي سات بتاخد الفيمينا سينجولير. سات بتاخد فيمينا سينجولير مفرد مؤنث، سات في. داكوغ. اخر واحدة اسمها سي بتاخد البلوريال، سواء كان ماسكولين او فيمينا. بلوريال.
نعرف منين إنه بلوريال جمع لازم يبقى آخره اس أو إكس. داكور. باغ اكزومبل سي ليفر، سي زيروبور، سي في. vous avez compris. وصفات الإشارة معناها هذا، هذه، هؤلاء. et comme ça. ça y est. vous avez compris. maintenant هناخد إن سي البلوريال بتاعها ce sont. سي البلوريال الجمع بتاعها ce sont. ce sont. par exemple c'est un stylo. c'est un stylo. لما اجي اجمعها هقول ce sont، مش c'est sont، لا ce sont des stylos. تاني c'est معناه إنه يكون. ce sont جماعة إنهم يكونون. تمام. الأولى مفرد، تاني جمع. c'est un stylo، ce sont des stylos. vous avez compris. j'espère. maintenant هناخد البونكتو بتاعنا. البونكتو. d'accord. كلاجات il. كلاجات il. في حاجات غلط، يعني مش غلط، محتاجين نظبطها بس شوية. تمام. باغ اكزومبل اول لتر يبقى لازم يبقى ايه؟ ماجيسكول. اول لتر لازم يبقى ماجيسكول، محدش يقولي كابيتال. عندي هنا اون فرونسي اسمه ماجيسكول. سايي. ونكمل بقى الحروف بتاعت المون زيها. بقت كال. نيجي عند اج في حاجة ناقصه. وي اكسون سيركونفلكس. الاكسون سيركونفلكس اللي هو الشابو اللي فوق حرف الأ، اللي هي عاملة شبه التمانية من فوق، اسمها سيركونفلكس. سيركونفلكس. داكور. بنحطها فوق حرف الأ، بقت كلاج. كلاج. صحيح. نيجي بين الأ تا إل. أنا قلتلكوا لازم نحط حاجتين، دو تري دونيون. vous avez compris. يبقى لازم احط دو تري دونيون، شرطتين، شرطة قبل التي وشرطة بعد التي. تمام. وفي الاخر طبعا مو انتيروغاسيون، اداة الاستفهام. مو انتيروغاسيون. تاني اول حاجة عملناها اول لتر بقى ماجيسكول، بعدين الاج حطينا فوق الأ سيركونفلكس عاملة شبه الشابو، شبه الطاقية فوق حرف الأ، وبعدين قبل التي وبعد التي حطينا تري دونيون، وفي الآخر حطينا مو انتيروغاسيون. vous avez compris. maintenant بقى ناخد الاكزرسيس بتاعنا. هنحل نميرو 1 في الكليك، باج 12 et 13. باج 12 et 13. نميرو 2 هنحل في الاكتيفيتي في كتاب الكاييه داكتيفيتي، باج 12 et 13 برضو. تمام. ودي هتنزلكوا شتات. الدفوار بقى الواجب اللي نومبر في البوكلت باج 37 في صفحة 37 هتتكتب دو فوا. يبقى النومبر في البوكلت باج 37 هتتكتب لي كم مرة؟ دو فوا. ونحافظ يا شباب على الكراسات، نجيب خط كويس. تمام. نعمل خط كويس والكراسات تبقى منظمة. تمام. نيميرو 2 فيرب افوار هنكتبه برضو دو فوا. verbe avoir deux fois. طب numéro 3 l'exercice في البوكلت من page 38 à 40، من page 38 jusqu'à لحد page 40. دي هتتحل. تمام. وكله يلتزم بحل الواجبات. numéro 4 ديكتي، هيبقى فيه طبعا ديكتي زي ما احنا متعودين. vous avez compris. أتمنى نكون فهمنا ويكون درس بسيط. واللي برضو بأكد تاني اللي مش فاهم أي حاجة يكتبها في نوتس، ولما يجي أنا مش هتأخر عليكم. داكور. أبيانتو.